ولا عبالك رجال كبير، رجلك بالقبر وتريد تخربني ويا رجلي. لا بس افتهم ليش جاي تسوي هيك؟ شنو غايتك انت؟ شنو اللي تريده؟ غايتي لو غايتك، انت جاي تسوي دمرتي العائلة، طشرتيها، مو كافي؟ خليتيه يعادي خواته، يعادي اخوانه، بعد شو يسوي بيك الله؟ دمر حرمني بيتك. من الخلفة، بس ما انطاني خلفه عار ما يسالون علي مثل بناتك. بناتي انت شردتيهن بسحورتك. اني شعلي يما سحورتي؟ كلنا انت دمرتينا، دمرتي زوجك. اني ما علي باي موضوع، بناتك كنا قطعيات. عم سحورتك هجمت البيت، كافي. يا سحوره، انت شو تريد من عندنا؟ تريد تهجمنا اني وزوجي؟ وش عمي هجمتي بيتنا؟ انت كافي. وين تريد توصل؟ كافي كافي، شنو هاي؟ كافي، ترى بزعتوني اثنيناتكم. شلون هجمني البيت؟ هاي هي انا مرتاح. كافي يابا، في دول عينك. سحورتنا دمرتنا عمي، دمرتنا. كافي انتي، وبعدين شنو هاي مال سحوره الجديدة؟ عمي سحورتنا، روح شوف شو اسكت. تسوي. رحمه على والديك، اسكت. وقول قال ابويا. انا لك يا الشايب، اذا ما خليتك حالك حال بناتك تطلع من هذا البيت وبعد ما تطب له سهلة سوي مشاكل بيني وبين زوجي وتعايرني لان انا ما اخلف، سهلة. شنو انت من مرة؟ شنو هاي البذرة؟ ليش هيك تسوين؟ شنو غايتك؟ راح تهجمين حتى بيت زوجك، ليش؟ الله اكبر، حسب الله ونعم الوكيل. سوف ينقلب السحر على الساحر ان شاء الله وتبين الحقيقة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، حسب الله ونعم الوكيل، حسب الله ونعم الوكيل. لعنة الله عليك، لعنة الله على كل شخص يعمل بالسحر ويهجم بيوت. حسب الله ونعم الوكيل. شنو هاي الريحة اللي بالبيت؟ والله ابني سأل مرتك، مرتك المحروسة بنت الأوادم اللي جبناها كلها عفة وشرف وأخلاق وطاهرة وما أدري منين جبتها، اسألها ولا شنو هاي الريحة؟ روح كلها روح. مثلا كان تسوي سحوره؟ شهد شهد. حبيبي. شو تعال قعدي. شكو؟ قعدي. شنو هاي الريحة اللي بالبيت؟ ماشي عبالك محترق. شنو هي؟ حبيبي انا اصلا كنت ارتب الكنتور، ما ادري اخذت جقاره مال عمو لانه هو يمشي تدري بيه ويشمر جقاير منا ومنا، وقعت على النايلونه فشي، ايش مدري يعني. شنو الموضوع؟ ويعني تصدق الدنيا اختلفت، الانسان قام يكذب الكذبة ويصدقها هو. يعني هسه هي كذبت عليك وكذبت على نفسها وصدقتها. وين اكو جقاره تحرق؟ انا الدكتور مانعني، صار لي شهر ما مدخن. عم سحورتها قدامها، سحورتها راح تخبلك، راح تخبلك وتخبلني. يعني شلون شبيتها جاي تسوي سحور؟ اي ابويا جاي يسوي استغفر الله، استغفر الله يا ربي، استغفر الله. تحلف؟ احلف ابويا احلف. وانت تحلفين؟ تحلف هي ما عندها مانع، كل مانع ما عندها. تحلفين؟ اي احلف. يلا ابويا نحلف، نحلف كافي جنب بيتنا كافي. نظيفين اثنيناتكم؟ الحمد لله. جيب القرآن. واللي يحلف يمين كاذب يا ويله من الله، واللي يحلف يمين كاذب. وليد انا اقول لك شيء قبل ما احلف، ترى على قولتهم ولد الحرام ما خلوا شيء لولد الحلال. هاي البنية هي اللي راح تشوه سمعه باقي البنات، تدمر مجتمع برمته. حسب الله ونعم الوكيل، انا على حق راح احلف، وحق هذا القران انا شفته سر وسحر، وهي اللي هجمت بيتنا. القرآن يبين. تعالي انت. يلا قعدي حتى تحلفين، يلا. قعدي. قولي اني إيه؟ ما مسوي سحر وحق هذا كلام الله. ما مسوي سحر وحق هذا كلام الله. عيديها. ما مسوي سحر وحق هذا كلام الله. كلام الله ياخذ الحق، يلا قوم. هو هذا القرآن اللي راح يبين الحق من الباطل. القرآن راح يبين الحق، القرآن شيء عظيم، لكن بنفس الوقت راح يجي من بيوت، القرآن ما ينحلف عليه. هاي المرة دمرت بيتك بالسحورة وبالحلفان الكذب، وأنا بيتك بعد هذا ما أبغى بيه. هذا مو بيت، هذا متروس شياطين، هذا حرام حتى الصلاة بيه. وين راح تروح؟ اروح يم بناتي هناك، بناتي ذن المظلومات. تتذكر ذن فرد بالشارع؟ تتذكر لو ما تتذكر؟ انت ما تريد الدنيا تلطم وراك؟ لك عمي ترى هاي حسب الله ونعم الوكيل، حسب الله ونعم الوكيل. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم. قال ايدها ما تصير لها كل چارة، لازم بتر، واذا ما نبتر ايدها راح ينتشر بكل جسمها، يبقى يصعد ينتشر بكل جسمها.